يا شيخ وليد، يا استاذنا الفاضل، والله اشفقوا علينا، احنا مساكين نحتاجكم. بعض الاخوة يتصلون ماكو فائدة من الشيعة، لا اكو فائدة، احنا مضللين، مراجعنا علمائنا يريدون ان نبقى بهذه الضلاله يستفادون، لان احنا ثروة، الخمس والفلوس والنساء والاموال. احنا من نتمرض يقولون لنا روحوا كل تربه مال الحسين، وهم مراجعنا من يتمرضون يروح الى لندن. احنا نتوسل بيكم، علمونا، تكلموا اكثر. الله انا ذهبت الى اكثر من 10 علماء يدعون واصحاب منابر، اقول له هذا شيخ وليد اتصلوا بي، يقول لا اذهب انت وهابي، انت ما تفتهم. يا اخوان، يا اخوان انقذونا من هذا المذهب الجحيم.